دوكا راني غادي نحل الطعام معاكم كما عودتكم باللي نفخته، ندير له شوية زيت باذن الله، ونقول بسم الله بسم الله بسم الله، سكن عليك يا الله، ونحل الطعيمه نتاعي باذن الله. ذكر الله يساعد في كل شيء. ها حل هكا هذه القصعه مليحة ما يدفقلكش الطعام. شحال واعرة الطعام كي يتشتت في الدار، انا جنني غير كي يتشتت ويقول لك بركة. ها هو ما شاء الله كي تنفخيه، شوفوا الله يبارك، كي تنفخيه شوفوا كيفاش رجع ما شاء الله. راه تليفون شوية بعيد parce que هنا راها تبدل في قشها فوق جات من يكون ما شاء الله. وما شاء الله جا عليها الحجاب ما شاء الله، نورها سبحان الله العظيم، اللهم بارك. المهم ها هو نحل غير وحده، غادي نسيي نغسل يديا وندير لها شوية ملح، ما غالب خصني نغسل يديا parce que باش ما كيجبد الملح يتوسخ كلشي. نغسل يديا هاني معاكم. نغسل يديا البنات باش نجبد الملح. اي دوكا ندير لها شوية ملح، ريحه اللحم مزيان ها طيب بسم الله. ندير له الملح البنات، ها عينك هي ميزانك في الملح. اي هاكا هيا، ونروح دوكا نعاود هاكا ندخل هذاك المليحه. بسم الله بسم الله بسم الله، يا ربي البركة ان شاء الله، فينا الصحة والستر طولة العمر، تخليني تاج على وليداتي ان شاء الله، نشبعهم ونضوي لهم الدنيا والدار ويجعلهم ذرية صالحه ويهدينا يا ربي، قولوا امين. وليدات المسلمين ان شاء الله، وخلي كل ام في دارها شاعله الضوء على دارها يا ربي. وهاد الليلة الناقصة من عمر. ها بسم الله، راه عندي هنايا الطعام كيكوطه ماشا كاع مالها، هاد ال bouillon راه يرشني برا، معليش هاني هنا. ونحل نحل غير بصباعك تلمي باش ما يتعجنش، وتحلي غير بصباعك ما تبزطيش. كاين البنات يتبعوني ما يعرفوش يدوا من عندي الافكار، الله اعلم، ماشي كاع نعرفوا ما شاء الله وكاع تعرفوا كاع خيركم في دياركم، بصح نكاركوا بعضنا البعض ما فيها والو، غير بصباعك، غير بصباعك وغير ترخفي عليه، تحلي هكا بصباعك. ها عمري الكسكاس، تعرفوا هاد القدرة والكسكاس اللي جبتهم من اسبانيا ما شاء الله نفعوني قسما بالله. هنا في بريطانيا ما كانش هاد الصوالح، لا غالب ما كانش هاد الصوالح. كاين في لندن، لندن بعيد عليا العاصمة، انا نسكن في مانشستر، وكان نجبر نسكن في الجبل قسما بالله والقران. عييت، عياتني الدنيا. شوف عييت الدنيا، ما وليت نبغي لا جواري لا والو، نبغي غير ربي وولادي وانا، قسما بالله العلي العظيم. يا حي دفقت شحال.